السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في وصفه جديدة كيف ما ديما. عندي هنايا واحد المقيله فيها شوية ديال الزيت الرومية، واحد بصيله مشلضه كيف كتشوفوا، مشلضه رقيقه. كنشحروهم واحد شوية وكنزيد لهم هنايا رشيشه ديال الملحة، شوية ديال البزار، وشوية ديال العطريه ديال الدجاج الا كانت متوفرة، ما كانتش ماشي مشكل. صافي كنحاولوا نشحروهم بحال هكذا كيف ما قلت لكم، غير كنطيحوا شوية ديك البصله. كنديروا هنايا واحد 250 غرام ديال الكفتة، وكنديروا معاها شوية ديال الربيع وكنشحروهم مزيان. الا كان عندنا الكفتة فيها شوية ديال الليدام، شوية ديال الشحمه بزايد، ملي كنشحروها كنقطروها شوية وكنزيدوا معاها تقريبا واحد 100 غرام ديال الفرماج الاحمر اولا اي فرماج كيعجبكم. هنايا عندي الورقة ديال الفيلو اللي مدوزاها في الماكينة ولات رقيقه بحال الشعرية. هانتوما كنردوها شريوطات صغار، كنجيبوا واحد الاطار دائري وكنديروها فيه بحال هكذا. اي moule عندكم بغيتو تشكلوها فيه شكلوها. كنديروا شوية ديال التعميره اللي صاوبنا من التحت وكنعاودو نغطيوها كيف كتشوفوا بداك الشريطات وكندخلوها الفران، كنخرجوها بصحة وراحة.